راك كافره. هذه هي الحقيقه. لو كنت كتب لي واحد الاخ قال لي ما طيحش، انا ما نطيحش اخويا، انا ما نطيحش، هذا مش تطيح. مش تطيح، وش هي؟ السل من النحله، النحلة الحره، ويخرج منها غير العسل، العسل حق النحلة ويخرج. يهديك الله، غير ربي يهديك، هذا ما كان. يخرج من فمها، خاطرك ما تفرقوش ما بين النحلة والذبانه. طهاري نحله يخرج العسل من تحشم والله. باقي الحمرة والبعره. انت الحمرة والبعره اللي قاعد تصور مع الحمرة، هذه هي، انت هو الحمرة وانت هو البعره، ربي يهديك، هذا ما كان. ضل تسب في الناس وتطيح لهم في الهضرة وتقول الشعب الجزائري باللي حمرة وبعره، يعني سبحان الله، يعني انفاقوا بك ça y est ça y est، وتسب في الائمة ça y est، الشعب الجزائري راهو فاقد.